ما قدرنا نتنادي
امشي خلي ودك عند عزيزة. عشان تقرأ علي؟ يمكن. ليش؟ شايفني مينونة؟ انت حلوة. انا اقول روح واترك عنك الكلام الفاضي. سيارتي ما تشتغل. روح بتاكسي. وقف اي سيارة وروح معها. اي بس لا تخلي السيارة عند الباب. اذا اشتغلت. ولا مرة نمت بروحي بالشاليه. دائما اختي معاي. في كل شيء مع بعض. من عرفتك وانتي تتكلمين نفس الشيء، نفس الكلام، نفس المشاعر. لأني صادقة. صادقة بالكذب ولا الكرة ولا الحب. أنا أقول تمشي أحسن. أنا آسف إذا جرحتك بكلامي. صدقيني أنت أغلى شيء على قلبي. عمري ما راح أخليك. إحنا وايد في أشياء حلوة بيننا. بيتنا. تزوجت. أكيد ما راح أحبها كثرك. راح تبكين أنت حبي الأول.
انت شفتي عفاف ايش كثر طيبه. وانا اكيد راح اقول لها ان انت زوجتي ونورة بنتي، بس اهم شيء انت الحين، انت وبنتي. هاي فهد، انت ما كنتي داخل؟ انت كنت فوق؟ لا كنت عند الباب، بس وصلت غلط حق ديما ومشيت. ايه وليه ما فتت يعني؟ شو مستحي؟ لا قلت لك انا وصلت غلط بس ماشي. تمرين على شيء؟ لا. بتعرف انه ديما غبية؟ ليش؟ لانه ما حبتك. مو لازم تحبني. أنا لو تعرفت عليك قبل ديما كنت حبيتك. بس أنت صغيرة على الحب ده. الحب ما له عمر. بس في وايد أشياء ثانية لازم تفكرين فيها غير الحب. بس شو لازم أفكر يعني؟ ما أدري يعني، في أشياء وايد. طيب أنت شو عامل هلا؟ بدك نروح شي محل؟ شي محل؟ إيه بنقعد شي محل بنغير جو. يلا. ماشي. ايش فيك انتي غبية؟ هو شافك ويبي كلمك عادي، ما فيها شيء، يمكن يبي يخطبك. والله شوفي عاد، لو بتقعدين تقنعيني من هليلة باكر هم ما راح اكلمه. انا صدق ما راح اتزوج الريال الا اذا كنت احبه ويحبني، بس مو بهالطريقة. ان شاء الله ما يشوفني وينعجب فيني ويبيني اكلمه. بينزل لك من سقف الغرفة مثلا؟ انت شنو خسرانة؟ كلمي ما فيها شيء. إذا صاج كملي معاه، وإذا مو صاج خليه يولي. إنزين إيش رأيك تسكرين هالموضوع ونروح ننام؟ إيش فيك أنتي؟ الولد شاريك ويبيك. عاد أقول لك شيء، أحس إن الشخص اللي أحبه ويحبني موجود، بس للحين ما صارت صدفة نشوف بعض. وين موجود؟ بالشارع مثلاً؟ لا مو بالشارع، واقف عند باب بيتهم، وتوه نازل من سيارته مع أخوه الصغير. ويطالع هو الثوب، واثنينهم بردانين، والحين راح يدشون البيت. عيني مالي. كم حسابك؟ دي مالي. انتي سبب علتي. الفلوس الفلوس. لو سمحتي الفلوس ايش طال ولي. لو سمحتي الفلوس الفلوس ايش طايحه. الفلوس ايش طاحت اختي؟ تفضلي. هذه فلوسي انا؟ اي وانت تاخذين الطلب طاحت يا ودي. ترى إذا أنت محتاجهم تقدر تأخذهم. خير وايد يا بويا، ماني محتاجهم يا ودي. شكرا. عفوا. ما شايفك؟ نعم. تمثلين صح؟ مسلسلات؟ بلا برمضان ملكة وزوارة خميسة وبنات الثانوية شي شايفك؟ أنتي. بدينا نفهم بعض غلط. انت فهمتيني غلط على بالك قاعد تحرش فيك. انا ماني خير تفعل شر تلقى. ول حاجه
تعالي لو سمحت سيارتك بترجع على السيارة. تعال وينك؟ لو سمحت. مشكور اخوي مشكور. سامحنا. اي مشكور يبا، ايش فيكم سامحنا اليوم؟ كل شيء على راسي؟ ما عليه سامح. ما يصير. ما عليه اخوي ما ادري والله ما كان قصدي، ما عليه. هي فلتت ما عليه. سامح. مشكور ابوي. وين سايدك؟ اسحب سايد. شاف. انا احس اني متضايق اكثر منك. دير بالك على سيارتك. شاف. سامح. مشكور اخوي. مشكور. شليلة. وين؟ ايش هاليوم؟ ايش هالليلة؟ كل البلاوي على راسي شكلها اليوم. أعوذ بالله. بيخلص الليل بعد شوي. وتبتدي قصة جديدة في مكان وتوقف في مكان ثاني. كن الليلة أشوف كل شيء وأحس في كل الويوه. بعرف إنه ديما بتميل إلك، بس هي خايفة من فكرة الزواج ورفضتها كلياً. من حقها، حتى لو هي مرافضة من داخلها، أنا من داخلي أحس إن أنا مرفوض. إذا خليتني أحبك أنا فيي أتجوزك عادي. لا، أنت راح تحبين واحد أكبر مني شي 20 سنة. وكيف عرفت؟ الشارع علمني كل شي. خلاني احس بالناس كيف الله احس بنفسي. ودي اختي صديقتي وبتم صديقتي. ان انا علاقاتي مع البنات مليت منها. يا هم يرفضوني انا ارفضهم. او الزمن يرفضنا احنا الاثنين. طيب مشي خلينا ننزل. ديما اكيد بعدها واعية. لا لا انت روحي لها. ودي لها العصير انا اشوفها بوقت ثاني. طيب. ميرسي على العصير. في كل شارع وبيت وقلب يعيش الحب. شيء منه يكبر وشيء منه يصغر. في قلوب كثيرة يموت هالحب بس بعده باقي. يمسك بيديننا مثل ما يفكر موسى يفتح الباب. يخليني أطلع أشوف الدنيا من جديد. بس أنا كبرت وصرت أكبر من الباب وما عاد عندي غير هالدريشة. طلع الفير، وين رايح؟ ما مهني. حموسة ايش عنده بيكسر الباب؟ بيكسر الباب علشان يبيني أطلع. يعني ولا مرة فكرت تطلعين من غير ما ينكسر الباب؟ قومي قومي انا بطلعك. يلا تعالي. انا يوم اللي بطلع بطلع من الدريشه مثل العصافير. يا خالتي هي عصافير الله يهداك. اعطيني اعطيني قاصتك. حط شكر. أحس عقب ما كلمتها الحين خلاص على وجهي اروح المستشفى. لا احط لها وردة ولا تكلمني اصلا. احس ان حب الوقف. انت شلون عرفت انك تحبها؟ الحب لو يدخل القلب ما يطلع.
حتى لو يموت، يموت وما يطلع. أنا ما أعرف شلون أحب. إحنا كل يوم نحب كل شيء، بس الحب اللي أنت تبيه لازم يكون من طرفين. شلون أخليها تحبني؟ تحب نفسك بالأول. غير جو؟ نطلع انا وياك نروح مول، شوف الاوادم مش لابسه شلون تتحكى. اشوفهم بالتلفزيون. اي تلفزيون؟ ابوي يقول اصدق شيء بالتلفزيون تشوفين البابايات، وبعدها ماكو شيء. ابوك اصدق ريال بالدنيا، ماكو احد مثله. انت صادقه. انا وايد احب ابوي. شفت شلون تعرف تحب؟ أغلب بتروح العرس. قلت حق موسى يوصلها، أبي يتقرب منكم، يسوي شيء ما سواه من قبل، ورغد تقدر تلين قلبه. أنا هي خالتي. بطق لك كم سندويش بشارع المطاعم، تبين شيء؟ سلام. شلونك؟ هلا بالسبع. شلونك؟ كنت ادري انك قاعد للحين، صدق؟ اي والله مقزرها فيلم هندي، خوش فيلم. هاك ادري فيك تحب العصير فجبت لك اياه. هاك مشكور، بخلي نص حق ونص حق. ليتني نفسك عبودي. خلاص بتصير نفسي من باكر، انا اقعدك من الصبح واوديك المدرسه ولا تزعل. لا تكبر عبودي، تكفى. لا انا بكبر عشان يطلع لي شنب. اشرب العصير. في اشرب العصير. بالعافية حنين. في قلوب شنها حمامة بيضة، فستان أبيض ينتظر من يلبسه، ونهار ينتظر الأمل والخير رغم أن الخوف واقف عند كل باب. وفي حلم واحد يجتمع كل شيء فينا، وفي بطن أم طفل نايم، وحب نايم، وخوف فاتح عينه. احنا مثل الماي، يدور كل واحد فينا على العطش. ما ادري شلون يحب وشلون يصرخ وشلون يطالع في كل هالبحر وما يغرق. Thank you.
والله أمل كانت تحلم بعرس أكبر من كذي. والله يا بدر بس شو نسوي؟ حتى يوسف مل وهو يقول له خلينا نسوي عرس أكبر، خلينا نسوي عرس أحلى. بس هي تقول أبي عرس بسيط سريع. إيه أنا مكسورة، خاطرها مكسور. الله يكون بعونها إن شاء الله. أقول يبا أسيل بالشالة؟ مسعود لا تجيب طاري أسيل، خلوها تسوي اللي تبي، البنية راسها يابس وما منها فايدة. زين مو يمكن تحضر اليوم؟ إن شاء الله، قول إن شاء الله تحضر، على الأقل تشوفها أمل وترتاح قبل لا تسافر. إن شاء الله، الله يسمع منك. قول يبا خلنا نمشي إحنا عشان يمدينا نذهب نفسنا ونبدل ونريح شوي. إن شاء الله إن شاء الله. صدق يوسف ريال طيب ومحترم ويستاهل كل خير. إي والله صدقت يبا، حتى أمل ما راح تلاقي واحد أحسن منه. قلبي محروق على الثنتين يا مسعود. لا يبا لا تعور قلبك ولا شيء، ان شاء الله هم مع الايام راح يتراضون وترجع علاقتهم احسن من الاول. ان شاء الله، قول ان شاء الله. ان شاء الله. يلا يبا يلا. من زمان ما جينا ما مشى وتمشينا ها؟ يا ليت عبود كان ويانا. عبود؟ ما تدري عبود الحين شنو حبيته الجديدة؟ شنو؟ يروح البحر من وراي بروحه، بيركب طراد يقول بديش بحر ما حد. لا والله انا خايف عليها الولد والله. زين قول. لا تقولي ما كلم ديما. ليش ما كلمها عادي؟ ترى ديما صديقتي بس ما بيننا شيء. فايد. هلا خذ. انا بخطب. تصدق؟ اي والله. لا والله صدق. اي والله بخطب. يا هذه الاخبار السنعه، والمبارك يا اخوي. حبيبي الله يبارك فيك. تستاهل والله. يا بعد قلبي. تستاهل. تستاهل طيب. زين اسمع. قول. ترى الفتره الجايه بكتمسك المحل ها؟ تامرني امر انت. لا والوانيت بطلع عشان تتهنى بالسياره مع خطيبتك ان شاء الله. صدق يا اخوي. قول. كنت اتمنى نتزوج بيوم واحد. يلا مو مشكله اذا بتنطرني انا هالشهر هذا بصير ابيض للحين ما تزوجت. انت تزوج يا خيي خليني افرح فيك انا اشوفك. بعد عمري والله بعد عمري. لا ان شاء الله نفرح مع بعض يا رب. ان شاء الله. تدري انا اتمنى اصير اسمتي الصفرة. هذا اسمتي هذه يا اخي بسالفتها غريبه. عاد اسمتي الصفرة ترى زينه. اكيد زينه. حبيبتي هذا. اي طبعا. اي والله تصدق قمت احب اسمك الصفرة. أنا بس انا ودي اغير لون. ليش؟ يعني اخذ لون الاصفر او لا الاخضر احلى. يلا عاد يلا الا اسمك الصفرة اتكلم عنها. راح يوم راح ابيعها ترى او اشويها لك. خلها تعيش انت، بس خلها مكانها، لا تلمسها ولا تطلعها، يمكن تعلمك تحب. انت ما مليتي مني ابدا. ما عندك صديقات، عيال اخو، عيال اخت، خواتك، اي شيء يشغلك عن المستشفى؟ عندي كل شيء، بس انا عارفه اعطي كل شيء حقه ووقته. احب شغلي اكثر، احب اقضي بالمستشفى اكثر وقت ممكن. هذا اكل السمجة، وكلها عاد، لا تخليها تموت. أنا بعرف بس متى راح نتزوج؟ الليلة.
لا طبعا مو الليله صدق، لا الليله لما اطلع مع مريم اتفق انا وهي متى نتزوج. زين نوره وين اوديها؟ خلها عندك. لا لا عيل اذا كذي خلاص يبا انا وياك نوديها. ليش اللقافه؟ يعني حريم وطالعين مع بعض، ليش تحط وجهك بكل شيء؟ صدقين شكلي راح اسكر الجراج. ليش؟ مو راضي يمشي حاله، قاعد يخسرني. مو قلت لك ادش معاك شريكه انت ما رضيت، راسك يابس. انت تدشين مع شريكه؟ وليش لا؟ لا يبا انت خليك تحبيني وبس، لا شريكه ولا قالها الله، خليني انا امشي اموري. بعد فتره بصير زوجتك. انا ما عارف الفتره متى راح تصير. مرة تقولي لي بتعرف على مريم، ومرة تقولي لي بتقرب لها، ومرة تقولي لي بتعرف على بنتك وتقرب لها. ما أدري متى هالفترة تخلص. إيش فيك ترى هذه أختك؟ إلى متى عاد؟ خلاص ترى زهقت. أنت شنو ما تبيني؟ وأنت أي كلمة منك شي تبوزين على طول؟ إيش فيك؟ أحب أشوفك وأنت معصم. والله ودي أسبحك بهذا. هون عليك؟ هون عليك؟ ما راح ارد عليك. عبالي. بعدين هذا انا ما طلبته، ليش اطلب لي على كيفك؟ قلت لك انت شربي مثل ما انا اشرب. دكتاتوريه هذه. حلوه هذه بعد. في عصير لقلك من فهد بالبراد. شادي بعت لي ايميل الجاي على الكويت بده يتفاهم معي. ولا حكيت عن بيبي؟ لا. شو بده لكن؟ ما بعرف. طيب انت شو بدك؟ انا خلص مستحيل عيش بلد تاني غير الكويت. رح ربي البيبي هون. بدك نظهر شي محل؟ لا ما لي جلاده. بتروحي على بيت عزيزة؟ ما بعرف هلا منشوف. لكن بدي اروح انا وياك شي نهار لاشوف موسى. بعد عن موسى ديما صدقيني موسى ما بيخوف. انا فايت انام. هلا بدك تفوت تنامي يا كسلانه، بعد ساعتين بتعتم. هلا عني تنبل. بقول لك شيء بس بيني وبينك. شنو حبيبي قول؟ مش على شفيك قول، ترى خرعتني. انا احبك وايد. الحين هذا الشيء اللي تبي تقوله؟ شنو قلت لي انت؟ اصلا انا متعوده على الكلام الحلو هذا من زمان. والله؟ يلا زين. عصبت؟ أنا مو قلت لك أحب أشوفك وأنت معصب؟ زين بتقول لي بعد أنت ليش مو رومانسي؟ وأنا كل ما أقول هالشيء تهتقر فيني. أنت من صدقك زعلت؟ أنت خلاص طالعني طالعني. أحبك. زين متى نتزوج؟ لما أشوف مريم أتفق معاها
بعدين اقول لك متى نسوي. شربي. مو حلو هذا موجود.